باغي تعرف مالي، انا اللي عاتبني الهوى، انا اللي بلا بيك منسوى، انا اللي كنشوفك دار ودنيا ليا، انا اللي في عيونك ننسى همومي شوية. باغي تعرف مالي، انا اللي عاتبني الخصام، انا اللي خلاتني ليا نبصم عادي كاينه غير انتيا، وانا بصم عادي كاينه غير انتيا. وكيفاش نخليك واش انا عندي منك جوج، واحنا يا فيلم منه خروج، risqué وانا وياك ننسى حي دنيا، risqué وانا وياك ننسى حي دنيا. وكيفاش ما نبغيك زينك واحد ما منه ياما، نبصم بالعشرة معاك ندامة، انا سعيد سيدي الموت اللي تديك ليا، وسعيد سيدي الموت اللي تديك ليا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي المغاربة، معكم الدراج والرحالة المغربي رشيد وصيف. أنا الآن في طريقي إلى زيغينشور بعد ما خرجت من مدينة ديولولو اللي بت فيها. Alors لحد الآن باقي ما فطرتش، وقررت باش نطيب الفطور ديالي في هذا المكان الرائع الجميل. هنا عندك اشجار ديال الحامض، اشجار ديال الكوك، طبيعة ولا في الاحلام، ولا في الاحلام. كما العادة انا كنت بغيت تحملني هذا واش حليب، ساعة هو رايب، واني عندهم داكشي خوار يا خويا، ما فيهمش الغش. هاد كاع الدول الافريقية اللي درت حتى من موريتانيا ما فيهمش الغش، كل شيء عندهم داكشي vrai، ما كاينش الغش. الا كليتي شي حاجة كتعرف اش كليتي. Alors خديت ثلاثة البيضات، ما عندهمش هما الرومي، كاين ها البلدي عندهم، البلدي. وخديت الزبدة، ها هي Tartine Cuisine et Gâteau، درهم. شوف خديت la sauce tomate fabriquée au Sénégal par Sosass، حتى هي غندير اليوم les tomates. وخديت التومه، التومه العجيبة، احسن دواء، ماكله ودواء كما كيقولوا المغاربة. ايوا كما العادة الخبز اللذيذ. دابا اول حاجة غنبدا بها، منين تقادات ليا ديك ريكوري مبقيتش لقيتها، لقيت هادي عجباتني انايا، هادي عجباتني 1016 درهم، فيها 50 غرام، فيها 50 غرام ب16 درهم، زوينة ويني كو، الله يعمرها دار. كما العادة احسن حاجة للدراج هما les lingettes، احسن حاجة. انا كنشكر اللي خرج هاد les lingettes، وبالاخص ليا انايا الدراج، هو كنمسح بهم السلسلة، نمسح بهم وجهي، نمسح بهم يدين، نمسح بهم كلشي، حتى من البشكلات كنمسحهم بها، كاع ما بقيت كنغسلها كنمسح بها. هما ساردين زوينين والله الا مخيرين هاد les lingettes. احسن حاجة شي الدراج الا كان خارج ياخذ معاه باكية بحال هادي ما غيندمش. هادي بقى خطرات في وسط القيطون كنعوم بها، كتمسح بها ال corps ديالك كله هادي، وكتبقى فيه ريحه زوينة. ها هي عاوتاني قول لي شي واحد جاب هاد اللعبة من الدراجي. هاد les lingettes احسن حاجة، اما هادو تقدر هادو كنمسح بهم ال corps كله ديالي بالليل، كنصبح بخير، كنصبح بخير. اي. كاينين شي وحدين ما كيكونوش مأدبين، كنخدم معاهم القوالب، حتى انا كندير لهم la même chose. بحال دابا هنا ما عندهمش كيقول لك مسيو ولا اش كيقول لك بس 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 بس. كنقول لهم dis pas aux gens comme ça, c'est impoli et non irrespectueux envers les gens. كندور فيهم، كنصبنهم. Alors قبل كل شيء غادي نصيب قهيوه، قهيوه كما العاده. ها les lingettes عاوتاني خدمتهم، شتيهم. بحال دابا هادي لقيت فيها واحد الكحوليه، ما عرفت ديالاش، ما عرفتش كيفاش جات. نكذب عليك، انا كنغسل الحاجه. هاد les lingettes ها شوف داكشي، ها هي، هانتا هانتا. هانتوما. مع هذا فيه شوية ديال ريحه، شوية الماء. Et voilà، كما العادة عاوتاني دير قياسك. عندي تا دوك ليبتون ديال اتاي، les sachets ديال التاي. هادي كتسد ترجع لبلاصتها. نجبدو المسائل، نجبدو البوطه ديالنا. هنا زوينة الدنيا هنايا. حتى لا شعلوا العافية تما. درنا الماء. هادي غنحطها هنا. عاوتاني البرد، نديرو اللعيبة. كما العادة. Alors هنا qu'est-ce qu'on va faire؟ هنا غنجبدو القراده. هادي شحال وانا نقلب عليها وانا نلقاها في السوق ديال سبتيط ملي صغيرة، قلبت عليها حتى عييت. نجبدو الجنوي، الجنوي راه واعر هذا. ماضي بزاف. المقايله ديالي العجيبة. او وقيلا غندير غير الشاي اليوم، غندير هادي الثومه، ها هي راه باقا عندي الثومه. Alors الثومه كنكثر منها هنايا. احسن حاجة هي تاكل في الزنقة، في الدار، في سميتو طيب ماكلتك انت. الحكاكه ديال الثومه هاي. يتعجب الخيم اللي داز. هذا مالو هذا؟ اتحداكم ديروا بحالكم، اتحداكم شي رحاله يدير هادشي هنايا. صافي c'est bon. هانتوما التومه شوف شحال مزيانه التومه، ديما مزيانه. هاي شوف واخا هكاك خديتها. كتربح الوقت كطيب هذيك، تربح الوقت. نمشي بشوية. الزيت البزار، هذا البزار البيض حبوب. قول لي ما كنقولش لكم تويشيات، انا عزيز عليا البزار كنكثر منه. الماء بدا كيسخن. المرة الجاية ملي غنخرج غادي ننظم داكشي مزيان. اوي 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 تما كبر شي هادشي. D'accord. هنا خلط جلط. خلط جلط. هنا غادي ندير un peu de beurre لا بدا. هنا et la sauce à la tomate. شي موسكي ماضي عندهم المطيشه كحلة. هي كيكا راه concentrée بزاف. الشيخ الماء راه سخن. خلط جلط راه كتولي زوينة من بعد. راه درتها انا مع سباغيتي، درتها مع الروز concentrée. Alors الماء سخن، نردو المعماعه. C'est bon. هذا تا هو جبتوه هكاك ما صلاح ليا والو. كاينين des choses اللي غادي يتحيدو، غادي يعاودو يتحيدو، وكاينين شي حاجة اللي غترومبلاسيهم لابد. هنا le café اللي قلت لكم، ها هو كي داير تبارك الله. شوف زين باش ما تحركش الصوت. Où sont les œufs? تسمعوا النغمة. قلت لكم الناس راه ما فيهمش الدغل. حنا بلادنا زوينة، وإني اخويا كاينين شي وحدين كيقلبوا الربح السريع. هاد البيض يقدر يتلاح تما. هانتوما شو les lingettes، هاد الدور ديالهم شو كيرجع هادي، شو بالخف. كافي اللي قلت لكم. سلام. كافي خلط جلط. هنا كتخلط وتجلط، نزيد السكر. اليوم غناخد هادي حلوة لأن غنضرب الكرفي. خلط جلط، مازال غنرجع للعافية. صافي c'est bon. البيض ديالي كنبغيه الصفر يبان فيه البزار فوقو. الصفر كنبغيه يكون مديكوري بالبزار. صافي هادي finish، السكر finish، هادي finish. العاشق حتى هو امسح يرجع لبلاصتو. هادشي راه مازال غنغسلو بالماء. دابا في العشية ملي غنمشي لشي station ولا هذا غنعاودو نغسلهم. المهم باش ما يتوسخش ليا la trousse. هي هادشي مزيان. اي ميكا طارت. ابقى انا غنهزك. هادي حتى هي مزيان، ملحة مزيان، كلشي مزيان. Alors ال mousse حتى هو la même chose. دابا غتولي عندي قهوة plus yaourt، yaourt sucré. ندوقو كي داير. ناري كيدير وخاطر خاطر. انا غنوريه لكم وتشوفوا بحالنا حنايا دابا الماء والزغاريت. هذيك الحمد لله ما استعملتها، هذه كنستعملها الا كنت داير اللحم والدجاج وداكشي، ما تستعملاتش. عرفتي كي خاطر. واو والله الا حنا حشومه عليهم وحق مولانا. تصور كتشري واحد كتلقاها الماء والسكر، هذا راه حليب هذا. وين ها انتم شوف، ها la preuve، ها la preuve. بقرة هاتو عطا الله الخير عندها هادشي. Alors c'est bon le bonbon. اومليت مخيره. واش انا غادي نمشي ناكل الجلبانه على الصباح؟ راه ديك النهار كنا كنضربوها، راه ولينا حالتنا حاله، زعما كنعس مزيان كاع. بسم الله. فيك la sauce كي جات خير حلوة. قهوة هي بغيت نتعلم واحد القهوة ديالهم وندير شي حانوت، ندير شي مقهى سينيغالي في المغرب سميتها توبة. واو على مذاق كيدير فيها. أخوكم فين فاطر في أدغال إفريقيا، عيد ميلادي الثلاثة، كملت دابا 63 عام. اليوم le 6/12/1960 دزت، اليوم كملت 63 عام. ايوا الحياة راه كدوز دغيا. قهوة هي كتفرفر. نطفيو على البوطة. أحسن حاجة وغادي نقولها ونعاودها وأنا متيقن فيها 100%، أن الدراج لا بدا يخرج بوحدو. شي خوك وما تخرجش معاه. دائما المشاكل، سير بوحدك تتمتع، ما تخاف والو. هادشي وهاد البشكليطه راه باراكتها فيها الرزق. العسكر هنايا عاد الجنوب. يقولوا بحينا يقولوا بحينا ديما تابعنا. العسكر مدافع مسكين، مصيبة كحلة. يا مدافع. كما قلنا، احسن حاجة الواحد هو يخرج بوحدو، خوك وما تخرجش معاه، غادي ينوض الصداع. من غير الا داك خوك انت كبر منه وكيسمع لك. اما ملي كتخرج مع شي واحد، دابا راه شحال من واحد خرجت معاه ديما la même chose، ديما كنتفارقوا. وإلا كاع هذاك سميتو لا بدا كينوض الصداع، لا بدا كتنوض المناقشات. هذا باغي يبات في الخلا، هذا باغي يبات في l'hôtel، هذا باغي ياكل سباغيتي، واحد باغي ياكل. تبارك الله كبير. شحال من خطره خرجت انا، شحال من خطره كنخرج انا وشي واحد كنشدو الطريق كينوض الصداع على والو. واش le stress ديال الطريق، واش والله تا هاد العقدة هادي وليت دابا. ديك النهار واحد النصرا، واحد الفرنساوي سميتو Jules que je salue d'ici، فرنساوي مسكين باقي صغير، تكون عنده شي 24 ans. تلاقيت معاه قال لي واش جاي بوحدك؟ قلت له كنت جاي انا وواحد وما تفاهمتش معاه وتفارقت معاه. من الاحسن نمشي بوحدي. قال لي نتوانسو انا وياك، ما شافني انا كنهضر بالعربية. ديك الساعة كنا في موريتانيا، قال لي نتوانسو معاك نمشيو حتى لداكار. ياك غادي لداكار؟ قلت ليه غادي لداكار. قلت ليه d'accord. مشى هو كان كاري في اوتيل اخر، انا كريت في اوتيل اخر. هادشي في الشامي، في مدينة الشامي، قبل ما كتلحق نواكشوط. الغد ليه نط في الصباح بكري مع الفجر، نط مشيت في حالي باش ما نجبدش الصداع، باش نبقى معاه مزيان. ونكذب عليكم بقيت كنحكي صافي تعقدت انايا. اللهم بوحدي، انا بوحدي كنهضر بوحدي، ناكل اللي عجباتني الحال، بغيت ناكل هادي، ما بغيتش ناكل ما ناكلش. بغيت نضرب القيطون هنا دابا، نضرب القيطون هنا ونعس مع راسي هنا تحت هاد الشجرة هنايا، ونعس مع راسي. ما كاين اللي قال لك لا يلاه نمشيو، كاين اللي قال لك او حنا كنوضو dernièrement، كنوضو حنا في الفجر، كنوض كنصلي الفجر ونعوم، كنعسو شي بومبات l'essence ونعوم ونوض ونفطر، تلحق 7 وتبقى تساين في واحد ناعس او حتى 9 تما. انا دابا راه ضربت شحال دابا، هادي 10:45 دقيقة، ضربت 35 كيلومتر دابا وانا كنفطر. كون مع شي واحد دابا كون راه باقي كيجمع في الحوايج. وفين ما رشقات ليا نوقف ونبقى غادي ب le rythme ديالي. انا كان سريع تبارك الله، كان خفيف تبارك الله، كانت 2 في الساعة كنمشي ب2 في الساعة. بها خطرات ملي كنعيا كنخفف البيكالا مزيان، كتولي دور رجلي مومو صغيور يدورها وكنمشي مزيان. ملي قلبت لقيت بانها مزيانه تعود ديرها، هادي درتها غير كما كنقولها. قلت راه انا اللي اخترعتها، ساعة لقيتها كيديروها الناس. علاش؟ باش le muscle كيتسرح، ال muscle كيخفى، كيرتاح، بحال كدير ليه الماساج. ساعة ساعة منين كتكون تضرب في الكرفي، منين تضرب واحد 15 كيلومتر خففها مزيان وبقى تدورها في الخوا، كدور في الخوا كتزيد واحد 9 كيلومتر في الساعة وداك الشيء، ويني راه les muscles ديالك بحال كدير لهم ماساج، كتولي مرتاح مزيان. تمشي مع واحد 9 الليل وانت باقي كتضرب في الكرفي، مالنا علاش؟ علاش؟ حيت باغي ينعس يدير la sieste ونايض معطل. انا 4:30 كنحبس لوطيل الاول، بومبا، جامع، اي حاجة. 4:30 كنحبس، كنحط حوايجي، كنهز التليفون، كنبقى هذاك نشوف الدنيا طان طان طان، كنعوم، كنفرش حوايجي الا كنت بيت camping sauvage، كنت في لوطيل كنضربها بعومه، نخرج ندور، وانت هاني مع راسك. اش غيزيدك هذا اللي غتخرج معاه؟ اش غيزيد؟ كما قال الشاذلي راشد مسكين ولد اسد، قالك لاش جار معاك واحد غادي وجار معاك واحد، اعطى الله البشر في الطريق. والله الا النصارى شحال من واحد مسكين كيقول لي كنحس بيه، كيقول لي نمشي معاك وداك الشيء، كنقول ليه باغي نمشي بوحدي. واحد ساندرو ايطالياني وهاد جول وفرناندو، هادو كلهم قالوا لي نمشي معاك، قلت لهم من الاحسن نمشي بوحدي. وفي الاخر هذاك ساندرو مع انطونيو، والله تلقيتو، والله تلقيتو بوحدو، ما سولتوش، قلت لي صاحبك فينا هو؟ قال لي ça va بخير، وتفارقوا تا هما 100% تفارقوا. لان منين مشيت لواحد بومبات l'essence باش نبات، قال لي هذاك خينا هذاك ال gérant، قال لي راه هنا البارح نعس واحد الطاليان. قلت ليه واش بوحدو ولا؟ قال لي بوحدو. قلت ليه سميتو ساندرو؟ قال لي سميتو ساندرو. c'est-à-dire ما بقاش مع داك انطونيو. هادو راه تلاقيت معاهم بعد مع الخرجه من نواكشوط، وجبتها معاهم حتى الحدود مع غامبيا، تلاقيت معاه. دائم سخط الوالدين. هو اللي قال لي راه واحد story راه كنديرو، قال لي forza Marocco. هذا وكان مع صاحبه، عندي التصويره ديال صاحبه تا هو والنساء تا هو تفارقوا، ها تا هما تضاربوا واقيلا. عنده قد الزبيده واش الحمد لله حنا درنا l'Afrique، شفناها، خدينا على هذاك سميتها، ça vaut pas le détour. امين نقولها. من ناحية الطبيعة مزيانة، لكن من ناحية الأمن ما تقدرش اخويا تحكم، لان ملي كتشوف صاحبي يوميا المدافع والعسكر خارج دايرين les cagoules، وبحال والو تنوض شي روينه وتصدق داخل فيها، داخل في المعماعه. المهم غيرحموك. شفتو ديك النهار السودان، نهار ناضت هذيك بغينا نقيله باش داروا ليهم، كيضربوا بحجره الراس، كيهز حجره كيفرقع ليه بنادم راسو. وزيد هذاك المغربي مسكين اللي قتلو تا هو جيسي، راه تحاماو عليه، راك الشي كي كيديروا ليه، راه كيشوا على الريوسهم. شي دابا انا اش كندير؟ انا كنبتسم. كيقول لي شي حاجة كنبتسم صافي، الله يدوز هذا الشيء بخير وصافي. دابا مع الخرجه من هاد ديولولو شدوني ال gendarmes، قال لي passeport، عطيتو ال passeport، قال لي عرفتينا حنا شكون؟ قلت ليه gendarmerie، قلت ليه راه قريتها راه مكتوبة عندك. ليه؟ قال لي très bien. قال لي فين غادي؟ قلت ليه la Côte d'Ivoire. قال لي pourquoi comme ça ça؟ قلت ليه non je vais assister à la Coupe d'Afrique وداكشي، انا راه ما غاديش من هنا، ما نقدرش نمشي على la sécurité، ما تخلعنيش، عندي حبه ديالي، عندي الصحة ديالي، معنويا بخير، الحبوب اللي كان فيا برا كلشي بخير، الرجلين باقي كيدمروا مزيان، ما عيانش، شوني عيان ما عيان والو، بخير. واني côté sécurité y a le risque اوليدي. المهم قال لي اش كدير؟ قلت ليه je suis retraité. قال لي فين كنتي خدام؟ ما عندي انا داير كرافاطه في ال passeport. قلت ليه j'étais banquier. قال لي متشرفين. قال لي هذا راه درناه ملي كيسمعوك كنتي خدام شي خدمة زوينة ولا شي حاجة كيبدا. قال لي هذا غير un simple contrôle، y a pas de problème. ويقول لي prends garde. قال لي هاكا هاكا، عطاني ال passeport دار لي ها، ويقول لي prends garde، fais attention à toi. هاكا بحال قال لي حضي راسك، ماشي في السينيغال، ان السينيغال بلاد مسلمة. راه البارح راه قريت القرآن في الجامع، قريت اواخر سورة البقرة، وقريت الاولى ديالها، وقريت الله نور السماوات والارض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. قريت القرآن وقريته بالجهل، حالفكم بالله العلي العظيم إلى يلاه ريحت، هزيت التليفون ديالي كنشارجي فيه، هما يجيو عندي كلهم ils m'ont félicité، قالك الله على قرآن. ثم مساكن ما كتفهموش اش كيقول، شي قرا لك الفاتحة ماشي كلشي. Ils m'ont félicité، هادي ما حافظه بعد الايات وبعد الصور وداكشي. ما واللي ملي كنقراو حنا كنقراو حنا المغاربة داكشي ديال الجامع نهار الجمعة وداكشي كنقراو بحال هكا، عجبهم الحال مزيان وجاو قال لك je suis on est content، on est content. سمع ملي نسمعوا القران والحمد لله. داكشي علاش قلت لكم انا هنا في السينغال ما غنخافش، هنا مسلمين كدوز كيقول لك السلام عليكم وهذا. داكشي علاش ان شاء الله انا غادي نمشي لزيغينشور وغادي نكري فيها ان شاء الله، وغادي نشوف مع بنتي. باش نشوف ليا شي طائره ان شاء الله، باش نرجع ان شاء الله منزلي. الحمد لله والشكر لله ورضاة الوالدين. كنت كنتمنى من ربي يكون في شي، كنت باغي نرجع واني دخلت بزاف واني وما كاينش ما بقاوش المغاربه، ما كاينينش المغاربة هنا. حس المغاربة هنا ما كاينينش. الرموكات ديالهم مازال حد داكار صافي كيتحبسوا المغاربه. اما كان شي مغربي تقول ليه يوصلك على عاتونسوا بعداك، راه كيرجعوا خاويين. دابا كنت كنطلب ربي كيفاش نرجع. تسولت بنتي، قلت لها واش كاين، شوفي لي واش زيكينشور فيها المطار. قالت لي راه فيها. ان شاء الله غادي نمشي ليها وغادي نقطع ان شاء الله في الطيارة باش ما كان الثمن. والبشكليطه غادي نشوف كيفاش غندير ليها، ياك ما نبيعها ولا انا ما نقدرش نتخلى عليها، راهي مسكينه كتسمع. ولا غادي ندير لها l'emballage ديالها، نشوف les consignes ديال l'emballage ديال ال vélo. مدينة. Hola bébé, dis-moi comment estás. J'ai cru qu'on ira doucement. Et qu'est pasa? Hey, hola bébé, dis-moi comment estás. Tu qu'on ira doucement. Et qu'est pasa? Olvida la la la.